نديرو من الاول ياك الماركتينغ. عرفنا الماركتينغ شنو هو ensemble des méthodes et des techniques utilisées par les entreprises pour comprendre le comportement des consommateurs, les besoins, les motivations, les freins, pour satisfaire leurs besoins. Donc d'abord je fais des démarches marketing. كيفاش كدير démarche marketing كيفاش كدير ياك؟ اول حاجه كندير ليتود دو مارشي. ليتود دو مارشي ياك؟ هاد ليتود دو مارشي فيها ليتود interne externe interne à l'intérieur de l'entreprise يعني الداخل وكاينين des études externes يعني à l'extérieur de l'entreprise يعني c'est-à-dire le marché. Donc au niveau de l'interne de l'entreprise اشنو غادي ناناليزي documentaire دونك هي اللي فيها ليتود دوكيومونتير ونقدروا نزيدوا فيها حتى في ليتود دو مارشي نقدروا نزيدوا حتى سوات اللي كنا قرينا لا عقلتش سوات opportunities les opportunités les menaces les forces et les faiblesses la matrice SWOT. Donc j'ai analysé les opportunités ou les menaces au niveau l'extérieur de l'entreprise. Au niveau intérieur, on va analyser les forces et les faiblesses voilà. Donc عرفتوا هاد القضية ياك تفهم. دونك نرجعو ليتود انترن فيها ليتود documentaire دونك نمشيو نقلبو في الحوايج اللي ديجا عندنا الحوايج اللي كاينين ديجا تنقلبو فيهم فهمتي اللي كيون ديجا اكزيستي. دونك ليتود اكستيريور هاد ليتود اكستيريور يعني او نيفو ديال الاكستيريور ديال لونتربريز شنو فيها ليتود كونتيتاتيف ليتود دونك ليتود كونتيتاتيف شنو فيها فيها لي دوني لي شيفري كي سون شيفري وكاينين لي زيتود كاليتاتيف ce sont زعما دي زانفورماسيون تنكوليكتيو دي زانفورماسيون ولكن كيفاش نديري نون شيفري بحال كنمشيو نسولو الناس وهذا كنديرو دي ديسكوسيون فهمتي فيها غير جوست لي ديسكوسيون ياك. دونك قيدو هادشي بعد ما درنا ليتود دو مارشي انترن اكسترن درنا دي زيتود كونتيتاتيف و كاليتاتيف جمعنا لي زانفورماسيون دابا غنمشيو غنديرو سيغمونطاسيون. Donc on va segmenter le marché sous groupe homogène. Normalement le marché تيكون hétérogène كيكون مفرغ تيكونوا بحال مثلا خصنا كنحاولوا نجمعوا الناس باش نعرفوا نتكونسونطراو معاهم حيت لا خلينا الناس مشتته ما غنعرفوش نتكونسونطراو. دونك خصنا اون فا سيغمونتي لو مارشي نحدوا نديرو هادو بوحدهم هادو باش pour bien باش نتكونسونطراو pour bien comprendre. Donc segmentation ياك. après segmentation كنفرقوا لو مارشي كنديفيزيو لو مارشي مني كنديفيزيو كنختار شوف الاكرام مني كنديفيزيو لو مارشي كنختار ان سيغمون غنخدموا عليها حيت حنا هانتي كاينين لي سيغمون درنا لي سيغمون على لي سيغمون ياك هادو دي سيغمون ياك هما حنا اون فا شوازي غادي نختاروا اش من سيغمون غنخدموا عليها حنا اللي غنديروا ليها لاناليز واللي غنديروا ليها ليتود دو مارشي. مثلا غتقول لي هادي دونك هادي هي السيغمون اللي اختارها. دونك هاد العمليه صافي هاد لوبيراسيون اللي درنا كتسمى السيبلاج. شنو هذا السيبلاج؟
هاد لوبيراسيون تاعنا هي السيبلاج. حنا درنا السيبلاج، سيبينا. هادو دي سيغمون ياك. بعد ما كان لو مارشي ايتيروجين حنا شدينا هذا عزلناه بوحدو وشدينا هذا عزلناه. دونك شنو درنا؟ ديفيزينا لو مارشي. دونك هاد العمليه اللي درنا سميتها السيغمون، كنديرو سيغمونطاسيون اون ديفيز لو مارشي، فهمتي؟ ومني تنديفيزيو لو مارشي تندير واحد لوبيراسيون اخرى سميتها السيبلاج. كنختار ان سيغمون اللي غادي نتكونسونطرا معاها واللي غادي نخدم معاها. من بعد كيجي البوزيسيونمون. دونك السيبلاج عرفناه ياك. كيجي البوزيسيونمون. البوزيسيونمون هو كيفاش خصني نتبوزيسيونا بارابور الكونكيرون و بارابور لي زوطخ برودوي و بارابور لي زوطخ كونكيرون. خصني نشوف اشنو غندير باش نتبوزيسيونا.